السلام عليكم. مروحة ب6 ورقات بس هتكون بشكل مختلف. لو انت بتشوفنا لأول مرة انزل تحت اشترك في القناة، والناس اللي بتشوفنا على طول يا ريت يا شباب ما ننساش لايك للفيديو. يلا بينا نبدأ. أول حاجة هنعملها هنقسم السقف بتاعنا نصين عن طريق خط واحد فقط، سواء طول أو عرض اللي يعجبك. بص يا فنان، المروحه اللي احنا هنعملها دي تقدر تعملها باي عدد انت عاوزه، يعني تنفع ب4، تنفع ب6، تنفع ب8، تنفع ب12، تنفع ب18، تنفع ب20، ايا كان العدد اللي انت عاوزه. هتقسم الدايره بتاعتك على نفس العدد. انا بالنسبه لي انا عاوزها ب6 اجزاء، فهقسم الدايره بتاعتي على 6. المروحه اللي انا هعملها دي ال6 اجزاء بتوعها مش هيكونوا متساويين مقاس واحد، لا هتكون 3 مقاسهم على متر ونص في متر ونص، و3 تانيين هيكون مقاسهم متر 10 في متر 10. هتجيب قطعة زاوية وتعمل برجلين اتنين، برجل على 75 سم والبرجل التاني على 55 سم، وترسم دايرتين، دايرة متر 50 في متر 50، والدايرة التانية هتكون متر 10 في متر 10. طبعا السقف بتاعي اتقسم نصين، هبدا ارتكز بنفس البرجل ال 75 سم عند تقاطع الدايره المتر ونص مع خيط العدل، واعمل تقاطع يمين وتقاطع شمال، واجي في اخر الدايره وارتكز على الدايره المتر ونص مع تقاطع العدل، واعمل تقاطع يمين وتقاطع شمال. بنفس البرجل بتاعي ال 75 سم هرتكز على كل نقطة من ال6 نقط وألف أرسم دوران واحد فقط. الدوران اللي أنا هرسمه ده هرسمه من أول سنتر الدايرة لحد نهاية الدايرة المتر ونص، وأقف زي كده وأبدأ أرتكز على النقطة اللي بعدها. هبدأ دلوقتي احدد الفراغ اللي هيكون بين الورقة والورقة. انا بالنسبة لي 12 سم كفاية. نفس البرجل بتاعك ال 75 سم هتزود فيه للخارج ال 12 سم، او ايا كان المقاس اللي انت عاوز تسيبه فراغ بين كل ورقة وورقة. هرجع ارتكز على نفس ال6 نقط وهرسم دوران واحد فقط. هبدا دلوقتي ان انا اخش قيمه بيت الليد من اليمين ومن الشمال. انا بالنسبه لي 7 سم كفايه قوي. ده البرجل اللي احنا شغالين بيه، دي اول فتحه في البرجل اللي هي كانت على بعد 55 سم. الفتحه دي هنبدا نخش للداخل قيمه بيت الليد اللي احنا عاوزينها، سواء 7 سم او 10 زي ما تحب. دي الفتحه الثانيه اللي كانت على بعد 75 سم. الفتحه دي هنخش للداخل قيمه بيت الليد نفس القيمه اللي هتسيبها هنا هتسيبها هنا. طيب الفتحه الأخيرة اللي هي كانت على بعد 12 سم بعد ال 75 سم بتاعة الفراغ اللي سبناه بين الورقة والورقة، الفتحة دي هتسيب للخارج نفس القيمة اللي هتسيبها هنا وهتسيبها هنا هتسيبها هنا. يبقى أول فتحة ال 55 هتخش للداخل قيمة بيت الليد، الفتحة الثانية هتخش للداخل قيمة بيت الليد، الفتحة الأخيرة هتطلع للخارج قيمة بيت الليد. جهزت البرجل بتاعك، أول حاجة هنرسمها الدايرة المتر 10، هنبدأ نرسم قيمة بيت الليد بتاعتها للداخل. هبدأ دلوقتي احدد بيت الليد الداخلي بتاع الدايرة المتر ونص الخارجية. دخلت قيمة بيت الليد بتاعت الدايرة المتر ونص، ودخلت قيمة بيت الليد بتاعت الدايرة المتر 10 في نفس المكان اللي انت مركب فيه القلم بتاع الدايرة المتر 50. هتبدأ ترتكز على ال6 نقط، ترسم دوران واحد فقط وتنقل على النقطة اللي بعدها. هنبدأ دلوقتي ننقل القلم بتاعنا على الفتحة الأخيرة ونبدأ نرتكز على نفس ال6 نقط ونرسم دوران واحد فقط. هبدأ دلوقتي امسح نقط التقابل والخطوط الزيادة. بص يا فنان، انا بالنسبة لي عاوز اعملها بستايل مختلف شوية. يعني ايه؟ يعني الكبيرة هتنتهي عند الدايرة الخارجية المتر ونص، والقطعة اللي جنبها هتنتهي عند الدايرة المتر 10، بحيث تكون ورقة كبيرة وورقة صغيرة. هبدأ بالورقة الكبيرة، همسح الخطين الاتنين الداخليين بتوعها واسيب الخطين الاتنين الخارجيين.
دي القطعه الصغيره. همسح ايه؟ همسح كل الخطوط الزياده واقف عند نهايه الدايره المتر 10 زي كده. بحيث تكون بالستايل ده قطعه كبيره وقطعه صغيره، قطعه كبيره وقطعه صغيره. هتمسح كل الخطوط الزياده للرسمه بنفس الطريقه. هنبدا دلوقتي في مرحله تركيب الزاويه. هتجيب قطعه زاويه وبتقطعها كل تقريبا 3 سم وبتحاول تشكلها بحيث تناسب نفس الشكل ده. هوزن واقطع الزياده وابدا اركب الزاويه اللي تحت شريحه الجبس. هبدا دلوقتي ان انا معجن شرايح الجبس الداخليه بتاعت بيت الليد. ونبدا نقفل فلات. هنبدا دلوقتي نقسم السقف نصين. هتجيب البرجل بتاعك اللي كنا شغالين بيه في البداية، هتركب القلم بتاعك عند أول فتحة اللي هي ال55 سنتي وترسم دايرة متر 10 في متر 10، وتنقل القلم على الفتحة التانية اللي على بعد 75 سنتي وترسم الدايرة المتر ونص في متر ونص. زي ما انت مركب القلم بتاعك في الفتحه ال 75 سم هتبدا ترتكز عند نهايه الدايره المتر ونص مع خيط العدل وتعمل تقاطع في الدايره المتر ونص، تقاطع يمين وتقاطع شمال. وتيجي الجنب التاني تبدا ترتكز على نهايه الدايره المتر ونص مع تقاطع خيط العدل وتعمل تقاطع يمين وتقاطع شمال في الدايره المتر ونص. زي ما انت مركب القلم بتاعك في الفتحة ال 75 سم هتبدأ ترتكز على ال6 نقط وتلف ترسم دوران واحد فقط وتنقل على النقطة اللي بعدها. هنبدأ نحدد الفراغ اللي كنا سايبينه بين القطعة والقطعة. هننقل القلم على الفتحة اللي كانت على بعد 12 سنتي بعد ال 75 سنتي ونبدأ نرتكز على ال6 نقط ونلف نرسم دوران واحد فقط. ونبدأ في مرحلة التقطيع زي ما اتكلمنا، قطعة كبيرة لحد نهاية الدايرة المتر ونص واللي جنبها القطعة الصغيرة بتنتهي عند الدايرة المتر 10. هنبدأ نركب شريحة الجبس الخارجية بتاعت وش بيت الليد. الشريحة دي بتكون 6 سنتي. والله
هنبدأ دلوقتي في مرحلة المعجون.